بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام ہمارا رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ جو کہ مغفرت والا عشرہ ہے، اس کا اعمال شروع ہوئی ہے۔ اس ماہ مبارک میں شیاطین کو قید کر دیا گیا ہے۔ ہر رات رب کی طرف سے اعلان ہو رہا ہے کہ کون ہے مغفرت چاہنے والا، گناہوں کی معافی مانگنے والا۔ بہت ہی محروم ہوگا وہ شخص جو اس مبارک عشرے میں اپنی بخشش نہ کروا سکے۔ لہذا ہم آپ کو 11ویں روزے کے متعلق جو اعمال ہے وہ آج ہم آپ کو سکھائیں گے اور پڑھائیں گے۔ فجر کی نماز کے بعد 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم۔ فجر کی نماز کے بعد 33 مرتبہ یا غفور یا رحیم یا غفور یا رحیم۔ ظہر کے بعد 11 مرتبہ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ ظہر کے بعد 11 مرتبہ واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود۔ ظہر کے بعد 11 مرتبہ یا رحیم یا ودود یا رحیم یا ودود یا رحیم یا ودود۔ عصر کے بعد 1 مرتبہ یا من يجيب دعاء المضطر في الظلم يا كاشف الضر والبلوى مع السقم قد نام وفدك حول البيت وانتبهوا وأنت يا حي يا قيوم لم تنم هب لي بجودك ما أخطأت من جرم يا من إليه أشار الخلق بالكرم إن كان عفوك لم يسبق لمجترم فمن يجود على العاسين بالنعم۔ عصر کی بعد 1 مرتبہ اللهم إني أسألك يا عالم الخفية يا من السماء بقدرته مبنية ويأمن الأرض بقدرته مدحية ويأمن الشمس والقمر بنور جلاله مشرقة مضية ويا مقبلا على كل نفس زكية ويا مسكن رعب الخائفين وأهل البلية ويا من حوائج الخلق عنده مقضية ويا من نجا يوسف عليه السلام من العبودية ويا من ليس له بواب ينادي ولا صاحب يغشي ولا وزير يؤتى ولا غيره رب يدعى ولا يزداد على الحوائج إلا كرما وجودا صل على محمد وآله وأعطني سؤلي إنك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا أرحم الراحمين۔ مغرب کے بعد 7 مرتبہ اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم استر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة
नमाज तरावी के बाद एक मर्तबा सब्बह लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्दि व हुवल अज़ीज़ुल हकीम लहू मुल्कुस समावाति वल अर्दि युह्यी व युमीतु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर वल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम वल्लज़ी ख़लक़स समावाति वल अर्द फ़ी सित्तति अय्यामिन थुम्मा इस्तवा अलल अर्श यअलमु मा يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور नमाज तरावी के बाद एक मर्तबा वला तकूनू कल्लज़ीना नसुल्लाह फ़अन्साहुम अन्फुसहुम उलाइका हुमुल फ़ासिक़ून ला यस्तवी अस्हाबुन नारि व अस्हाबुल जन्नति हुमुल फ़ाइज़ून लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़श्यतिल्लाह व तिल्कल अम्साल نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم